Bonjour à tous, les élèves de la deuxième année collégiale au Maroc, BIOF. On va continuer notre travail concernant la deuxième partie de la reproduction sexuelle chez les êtres humains ou bien chez l'homme. هذه التتمة ديال الدرس ديال التولد الجنسي عند الإنسان. كنا شفنا لا بروميير بارتي وتحت طلبكم غادي ندير لا دوزيام بارتي. هاد لا دوزيام بارتي غادي نديرها على شكل تمارين مقتطفة من مجموعة من الفروض. كما العادة غادي تتبع معايا حتى لآخر لا فيديو. كبر الشاشة وجلس في شي بلاصة اللي تكون مرتاح ونتلاقاو كما العادة من بعد هذا الفاصل. صباح الخير ومساء الخير يا للروح. غادي ناخد ستيلو باش نكتب. ناخد ستيلو هنايا. Très bien. On va donner le mot correspondant à chaque définition. Premièrement, on a implantation du blastocyste dans la muqueuse utérine. تثبيت ديال واحد الجنين ولا واحد لومبريون اللي عنده 7 ايام من بعد لا فيكونداسيون في الغشاء ديال مخاطيه الرحم. كيفاش كنسمي هذه العمليه؟ ديما كتشوف هاد امبلونطاسيون تربطها بلا نيداسيون. لا نيداسيون اللي هي التعشيش صافي. كتكون تقريبا 7 ايام من بعد لا فيكونداسيون. élimination de la partie supérieure de la mycose utérine dans un écoulement de sang qui dure 4 à 5 jours. كتشوفوا هاد 4 ايام ولا 5 ايام هادي تربطوها بلي غاكل صافي اللي هما دم الحيض. غاكل لي غاكل في المتوسط كتكون ما بين 4 ايام حتى ل 5 ايام. ممكن المده تكون اكثر لكن في الحاله العاديه ممكن توصل حتى ل 5 ايام. كيكون فيها تحطم ديال الغشاء ديال مخاطيه الرحم ونزول قطرات من الدم من الرحم. هذيك هي الفتره ديال دم الحيض لي غاكل. expulsion de l'ovule par le follicule ovarien après sa maturation. الخروج ولا الطرح ديال البويضه من الجريب بعد نضوجها، بعد الفتره ديال النضج. هاد الفتره كتسمى الفتره ديال الاباضه اوفيلاسيون. هاد لوفيلاسيون كتكون في لو سيكل اوفاريان في لو جور 14 صافي. في اليوم 14 كتكون هاد لوفيلاسيون ديال اللي هي الاباضه في الحاله العاديه. اون باس. Deuxième exercice. قالك اسيدي souligner les affirmations exactes et corriger celles qui sont inexactes. غادي نسطروا على الاقتراحات الصحيحه ونصحوا اللي هي خاطئه. Les cycles ovariens se déroulent depuis la puberté jusqu'à la mort. الدورة ديال المبيض كتدوم ولا كتنطلق من الفترة ديال البلوغ حتى الموت. هذه خطأ. Les cycles ovariens se déroulent depuis la puberté jusqu'à la ménopause. حتى الفترة ديال ما يسمى بسن اليأس. مينوبوز. هاد لا مينوبوز اللي هي الفترة اللي الأنثى ما تبقاش قادرة على تحرير البويضات وما كيبقاش خدامين لي زوفير ديالها المبيض ديالها صافي. لا مينوبوز كتكون تقريبا في السن ديال 50 سنة chez la femme. Par contre le mâle يعني l'homme il continue la production des spermatozoïdes jusqu'à la mort. L'œuf s'implante juste après sa formation dans la muqueuse utérine. شفنا قلنا ان l'œuf يعني ديك البيضة ما كتستقرش مباشرة في لا ميكوز حتى كتجلس تقريبا اسبوع، المدة ديال اون سومان، ديك الفترة اللي سميناها لا نيداسيون. غادي نجي نكتب هنايا لتحت. L'œuf s'implante dans la muqueuse utérine après 7 jours. تكتبوها هنا لتحت. غادي نجي هنايا les menstruations proviennent de l'élimination de la muqueuse utérine. هذه صحيحة. الحيض ولا لي غاكل كيجيو نتيجة يعني تدمير ديال مخاطية الرحم. Le placenta nourrit et apporte de l'oxygène au fœtus. ديك المشيمة يعني كتغذي وكتعطي الأكسجين داك الحميل صافي. هذه جواب صحيح. on passe. Très bien. Le document ci-dessous représente quelques étapes de développement de l'être humain. بعض المراحل ديال النمو عند الإنسان. عندنا لا فاز 1 لا فاز 2 صافي. وعندي هنايا واحد ليماج هنايا.
قالك écrire sous chaque figure le terme correspondant غادي نكتبو فيتوس حميل nouveau-né يعني مولود جديد embryon جنين. دونك كنشوف ما هي الصورة اللي فيها يعني الجنين كيكون كبير شوية هي لا فاز 2 صافي. الوغ فهاد لا فاز 2 كيفاش كنسميه واش هو الفرق ما بين لا فاز 2 و لا فاز 1 هو ان في لا فاز 1 كيكون عاد الجنين مازال ما كبرش ومازال ما دارش واحد الغشاء اللي فيه لامنيوس واحد السائل الامنيوسي. دونك هنايا لا فاز نيميرو 1 غادي نسميه لومبريون الجنين و لا فاز 2 هو لو فيتوس هو الحميل. اما هاد الصورة هنا كتمثل لي لو نوفو ني مولود جديد. ديتيرميني لا ديوري دو لا فاز 1 et لا فاز 2 شحال المدة ديال لا فاز 1 و لا فاز 2. دوك لا فاز 1 اللي هي لومبريون لا فاز امبريونير كدوم 2 موا و لا فاز 2 اللي هي لا فاز ديال لو فيتوس كدوم 7 موا 7 شهور. دوك اون باس. دوك هذا التمرين الاخير قالك اسيدي هنايا لو دوكيمون سي دوسو ريبريزونت ليفولوسيون دو لوف ابري سا فورماسيون. دوك هاد الوثيقه كتبين يعني التطور ديال البيضه بعد الاخصاب وايضا نشوف المراحل المواليه للاخصاب. ايدونتيفي لي زيتاب 1 2 3. دونك ليتاب 1 هي هذه هنايا كنلاحظ انها فيها خروج ديال البويضه. دونك هنا هي لوفيلاسيون هي الاباضه تكتبوا هنا اوفيلاسيون حنا كتبناها سابقا. ليتاب 2 هي هذه ايتاب 2 هنايا هي لا فيكونداسيون صافي دو فيكونداسيون. 3 هي هذه 3 هي كنلاحظ ان بعد لا فيكونداسيون هذاك لوف كيخضع لمجموعه من الانقسامات دي مولتيبليكاسيون وكيمشي امبلونطا يعني كيستقر وكيعشش في هاد لا ميكوز ايتيرين. دونك هنا كنسميها الفتره ديال لا نيداسيون التعشيش. قالك ديتيرميني لو جور دو ليتاب 1 بور ان سيكل نورمال دو 28 جور. دونك هاد ليتاب 1 اللي هي لوفيلاسيون في واحد لو سيكل اللي فيه 28 يوم كتكون في اليوم 14. دونك 14 جور ولا نكتبوا لو جور 14 صافي. On veut basant sur le document déterminer le lieu de déroulement de l'étape 2. Donc l'étape 2 قلنا هي la fécondation. Il se déroule dans les trompes. هاي مكتوب هنا les trompes. هاد قناة المبيض ولا قناة فالوب كيتسمى les trompes صافي الخرطوم. دونك هنا يتم الإخصاب dans les trompes. هاي مكتوب هنا كتبوها نتوما هنا. Déterminer le jour de l'implantation de l'embryon. فوقاش كيتامبلونطا قلنا ابخي 1 سيمين ولا 7 جور. دونك هادشي اللي كاين. نتمنىكم حظ موفق والى اللقاء.